Donc, la qualité du produit fini va, entre autres, dépendre de la qualité des matières premières. Ben, عندنا زاد l'ISO 44002 de l'année 2019. Donc, شنو اللي عندنا هوني système de management collaboratif d'une relation d'affaires, ligne directrice pour l'implémentation ou la mise en œuvre de l'ISO 44001. Donc, هوني النورم الثانية معناها تعطيك plus de précision comment mettre en œuvre l'ISO 44001. دونك هوني شكون يقول لي ال 44002 وقتاش صارت l'adoption نتاعها على l'échelle internationale؟ تسمعوا فيا؟ Oui, monsieur. باهي. حسب رايكم انت ديجا انت كيف تشوفها هكايا نورمالمون عندك فيها لاني دادوبسيون، اما وين نلقاها لاني دادوبسيون حسب رايكم؟ باهي باش نقول كما لكم مكتوبة monsieur 2019. يعطيك الصحه. فوالا كاو سهله ماهيش صعيبه. فوالا لاني 2019. دونك المهم بالنسبه لكم انتوما انكم تعرفوا اللي هي سيت اون نورم ايزو اللي هي اللي ادوبتي اون 2019. كاو هذاك المطلوب. داكور. البقيه الكل معناها حبيت جوست معناها نعطيكم فكره على الاهميه نتاع الخدمه ولي دومين جدد هذوما اللي معناها ولات تخدم عليهم ليزو. دونك سي ان دومين فاست، سي ان دومين اللي معناها ولا يلوج على لي زونجو جدد معناها مونديو كيما انتر اوتر ديفلوبمون ديورابل، الانتيليجنس ارتيفيسيال، شوف لي هذوما لي ريلاسيون دافير، معناها مواضيع مهمه برشا ومعناها جديده. باهي دونك عندنا ليزو 44003 دونك adopté en 2021 كما تشوفوا هوني جديده هذه. Management collaboratif d'une relation d'affaires, ligne directrice pour les micro et petites et moyennes entreprises pour l'implémentation des principes fondamentaux. Donc, au fait, c'est sur le 44001 اللي شفناها احنا من الاول راهي عطات des principes fondamentaux. Comment établir le management collaboratif d'une relation d'affaires. Mais هوني معناها راهي معناها اعطات بلوس دو ديتاي خاطر من الاول النورم تعطيك دي برانسيب معناها دي كونسيبت مي ما تدخلش في الديتاي. هوني سي سور الا اكسبليكي ولا الا دوني بلوس دو ديتاي على كومون ميتر اون اوفر لي برانسيب هذوما فوندامونتو. باهي كيف عندنا ليزو 44004 de l'année 2021. Management collaboratif des relations d'affaires, ligne directrice pour les organisations cherchant à collaborer avec des micro, petites et moyennes entreprises. معناها هوني اللي نفهم منه أنا معناها هوني دي زورغانيزاسيون ربما خارجيين معناها تنجم تكون اورغانيزاسيون معناها مش هما ما عندهمش علاقه بالدومين دو فابريكاسيون هذيك. نجم تكون اورغانيزاسيون انترناسيونال ولا ما نعرفش دي زورغانيزاسيون خيريين نقولوا احنا مثلا حاجات كيف ما هكايا معناها دي زورغانيزاسيون معناها برانيين والا مثلا والا لي زونتربريز نقولوا احنا دو رونومي انترناسيونال ديزون ولا حاجه كيف ما هكا. باهي alors bon un autre une autre disons entre parenthèses norme هوني alors ISO TR 7461
de l'année 1981. شكون يقول لي اش معناها TR ISO TR c'est un معناها حسب لي تيب دو نورم اللي شفناهم قبيله. احنا شفنا قبيله لي نورم ايزو، شفنا لي سبيسيفيكاسيون تكنيك، شفنا لي سبيسيفيكاسيون بوبليكمون ديسپونيبل، شفنا لي رابور تكنيك. هذا سي كوا كي نقول ايزو تي ار 7468 سي كوا؟ ايوه caractéristique monsieur. c'est un rapport technique. هكا تي ار تكنيكال ريبورت، ريتها تي ار تكنيكال ريبورت معناها c'est un rapport technique. هكا ار والتي رابور تكنيك. داكور. لو كان جات مثلا سبيسيفيكاسيون تكنيك في بلاصه التي ار باش نلقاو؟ ST. يعطيك الصحه باش تلقى تي اس. علاش؟ على خاطر كيما قلت لك بالانجلي تكنيكال سبيسيفيكيشن. داكور. باش تلقاها تي اس. هوني سي ان رابور تكنيك تي ار. Alors, donc, شنو التيتر نتاعها؟ Résumé des caractéristiques moyennes de contraintes de rupture pour les aciers corroyés pour chaudière et appareils à pression. Donc, les informations données dans ce document ont été obtenues grâce à des essais effectués en coopération par un certain nombre de comités membres de l'ISO représentés dans le comité technique ISO TC 17 du acier. Elles sont servies de base à l'élaboration des normes internationales ISO 2064 partie 1 à 2064 partie 4 qui spécifient les qualités des différentes formes d'acier concernées. هوني donc le rapport technique نتاعنا يعطينا معناها les qualités des différentes formes d'acier concernées. Donc, du fait de l'utilité de ces données expérimentales en elles-mêmes, le conseil de l'ISO a décidé de les publier dans un document de référence. شوف هوني الملاحظ هوني اللي هي ريتا adoptée en 1981 و معناها شوف هوني قديمة بصفة عامة. مانيش متأكد هل أنها توا هي اللي مازالت اون فيغور ولا لا. نشوف خاطر احنا اش قلنا قلنا اللي معناها ابري ان سارتان طون معناها تقع معناها تقع ريفيزيون، تقع نقولوا احنا ينجدوا شو اسمهم لي ممبر. شنو رايكم معناها اسكو تي في سامحني تي في اي في ذيك استنى بشوي ترى. عندك الحق. ناح علينا الاي في هذيا ونحطها 4 وحنا رايدين على رواحنا. فوالا سي لا بارتي 4 معناها فما 4 بارتي دو ليزو 2064. عندك الحق. خاطر استنى بشويه. دقيقه. دونك عندنا 4 بارتي، بارتي 1 جوسكا بارتي 4. اتفقنا؟ داكور. يعطيك الصحه سي بيان. دقيقة نعمل une petite recherche. شوف اسكو مازالت موجودة هذه ولا لا. يباري مازالت موجودة هذه. مازالت en vigueur سيدي. peut-être على خاطر معناها دي دوني سيونتيفيك فيها. هذاك علاش معناها تقعد باقي اون فيغور. معناها علاش هو يقول لك الور خاطر يظهر لي عطاو
les qualités des différentes formes d'acier. Donc, c'est une étude scientifique, technique. Donc, les qualités d'acier peut-être من الثمانينات ما تبدلتش نجم يكون. Ben, alors, نتعداو donc هوني. Bon, un autre type de document, عندنا ISO/IEC TR 13818 partie 5 de l'année 2005. Donc adopté en 2005 هذه. إذا كنت تلاحظوا هوني نحكيو نقولوا ISO/IEC ولا ISO/IEC. اش معناها هذا الكلام؟ معناها elle a été adoptée par l'ISO et elle a été adoptée par la Commission électrotechnique internationale. D'accord? En même temps. معناها خدموا عليها مع بعضهم. D'accord? Donc, technologie de l'information, codage générique des images animées et des informations sonores associées. Donc, la partie 5, تحكينا على simulation de logiciel. Donc, باش تعطيك الكوداج تاع simulation de logiciel اللي هو مستعمل في pour établir des images animées, des informations sonores associées. شوف الموضوع نتاع النورم. Alors, donc une petite explication عليها النورم هذه. bon مش راهو هذوما لي نورم مش مطالبين انتوما معناها باش معناها باش تعرفوا الكونتوني نتاعهم ولا معناها على شنو يحكيوا جوست معناها هذوما راهو دي زيكزامبل وكهو باش تاخذوا فكره على المواضيع. Donc ce rapport technique fournit une simulation logicielle en langage C d'un codeur et d'un décodeur pour la partie 1 اللي هي السيستم. هوني احنا راهو هذه سي لا بارتي 5. لا بارتي 5 نحكيو على سيمولاسيون دو لوجيسيال. اما هما فما 5 بارتي. دونك لا بارتي 1 تحكي على لي سيستم، لا بارتي 2 تحكي على الفيديو، لا بارتي 3 تحكي على الاوديو، فما حتى لا بارتي 7 هاي. باهي لا بارتي 11 حسيو. باهي معناها فما بليزيور بارتي. Bon, اللي يهمنا في الموضوع. La présente partie de l'ISO CUI 13818 a été élaborée en réponse aux besoins croissants d'une méthode de codage générique des images animées et du son associés pour diverses applications telles que les supports de stockage numérique, la télédiffusion et la communication. Voilà, احنا قلنا قبيله كنت تذكروا معناها لي نورم معناها كيفاش نقولوها لي نورم sont la réponse ou la répondre à un besoin. معناها عنده علاقه زاده بالانوفاسيون، عنده علاقه بالكوداج دي انوفاسيون، حاجه كيف ما هكايا. معناها باش يفهموا بعضهم، باش ونحن خاطر فما لي لونغاج هذوما معناها تكنولوجيك جدد هذوما. دونك لي نورم عندهم دخل في الموضوع هذايا، ينجموا هما معناها يتابليس الكوداج هذايا، والا نقولوا احنا باش اسمهم لي بارتي اللي عندهم علاقه بالموضوع هذا. نقولوا احنا ما نعرفش انا لي فابريكون لي كليون لي معناها توت لي بارتي انتريسي ولا لي بارتي برونونت اللي عندهم علاقه بالموضوع هذا يتفاهموا على لونغاج معين، يتفاهموا على دي كونسيبت معينين، يتفاهموا على دي كود معينين، الناس الكل مع بعضهم باش من بعد لي برودوي اللي هما يخرجوا ولا لي سيرفيس اللي هما يخرجوا معناها ils sont compatibles والا interopérables كما شفناها قبيله. داكور. دونك نعاود نرجع هوني شو قلنا هوني. دونك فما دونك لي بارتي de cette norme هذوما ont été élaborées en réponse du besoin croissant d'une méthode de codage générique des images animées et du son associé pour diverses applications telles que le support